شنو اليوم؟ شنو الفطور؟ مقلوبة. يلا تعال، بسم الله. ويا اللحم، تعال نطلع اللحم حسوني. وين عشاق؟ المقلوبة. شنو هي هاي؟ مقلوبة. تعال افتحها، شوف، تاخذ لك تمن احمر، تحط عليها شنو؟ لحمايه. تاخذ لك لحمايه هيك، تمن احمر وباذنجان. هاي شو تسوي لها؟ تاكلها. قول بسم الله. بعدين شو تسوي؟ ها؟ باع باع عليها، باع. جيب روبه، حط الروبه. شو تسوي هسه؟ جيب لك باذنجانايه، تحطها فوقها. شو تسوي؟ جيب لك لحمايه مقسبه. بعد لحمايه مقسبه شو تسوي هسه؟ ها حسوني؟ وين؟ تشيلها. لوين؟ للكرشة. لوين؟ للكرشة. للكرش، هذا ما لا. جربها المقلوبة. هاقا تجيب هاي البوتيتة تحطها. ايه. تجيب لحماية تحطها. ايه. تجيب روبة تحطها وتاكل. شو؟ اعطينا رايك بالمقلوبة. والله طيبة. ها؟ طيبة. طيبة؟ بالعافية حسوني. ناخذ رأي منو؟ اني. لحم وباذنجان. يمشي هاي اللحماية. هوبا.